بالنسبة لجماعة ريال مدريد، اعذرونا، اليوم يوم برشلونة. وبالنسبة لكم يا ريال مدريد، روحوا ناموا لأن باكر وراكم دوام. أحب البرشا مو بيدي، أبد مو نادي تقليدي، لا تقول امبراطوري أنك انت يا مدريدي. أحب البرشا والوانا، كل ما نشجع ويانا، وإذا مدريدي مريمنا كل البرشا يا سيدي. ومن يفوز بالليقة مدريدي شق زيقة، يبقى يبلع بريقة لونه يصير قرنيدي. أحب البرشا مو بيدي، أحب البرشا مو بيدي، أبد مو نادي تقليدي، لا تقول امبراطوري أنك انت يا مدريدي. أحب البرشا مو بيدي. يابا يا برشلونيين، لكلكونا كمنتونا بمناسبة الفوز، وانتم الرياليين وينكم نايمين؟ اقعدوا اقعدوا، سووا لايكات وبعدين ناموا.